كاع في l'Algérie كاين مشاكل، بصح المشاكل تاع بلعباس ما فهمناش كاع، غير يمشي عند هذاك يقول لك هذاك، يقول لك انا خاطيني. دروك les joueurs كيما نقولوا ما عندهمش حتى صوالح باش نهضر على روحي انا ولا نهضر، راني نهضر مع les joueurs صحابي اللي هم قاعدين هنايا، كيما هم مغبونين، كاين اللي باه جاي من تبسه، كاين اللي جاي من سكيكدا، قاعد هنا مغبون ما عندهش باش كيما نقولوا باش يشري كاش حاجة كيما نقولوا يتمشى بهم هنايا في بلعباس ما عنده والو. قضية القمصان متفاهمنا حنا les joueurs كاع، حطينا القمصان بلي ça y est c'est bon ما قديناش، من هذا باش نطلب من السيد الوالي وكاع السلطات تاع سيدي بلعباس يتحركوا.